كنقدموا الكسكسو بالانواع. ماشي اول مشاركة لنا، حنا راه سابع مشاركة اللي كان هذه، وكل عام تبارك الله كنشوفوا الاقبال على العام اللي يعني اللي من موراه. تعاونية فلاحية يعني كتشتغل بها نساء قرويات اللي كيستافدوا من هذا المنتوج ديالهم، الدخل لوليداتهم اللي كيتستنفعوا به. كل عام كنشوفوا لان مادام هو مهرجان دولي، كل عام كنشوفوا الجديد. مرة كنشوفوا افارقه جاو اسبان، وصراحة كيكونوا ناس في المستوى المطلوب، يعني كيكون واحد كنوليو مع بعضنا، يعني كيكون عندنا واحد مشاركة مزيونه، يعني اللي كتفيد. حنا كنستافدوا منهم من التقاليد ديالهم، هما كيستافدوا من التقاليد ديالنا، يعني كنعرفوا هما كيفاش كيتعاملوا في المعارض ديالهم، كيديو هما معلومات من عندنا، يعني كيكون واحد المشاركة بيناتنا كتكون زوينه، كيدوز واحد 3 ايام زوينة بزاف.